السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير البنات. وجبكم هاد la vidéo، وما تنسوش راني مرتبكه في الهضرة حيت شحال ما بقيت صورت، شحال ما بقيت حطيت شي فيديو. المهم البنات، اليوم غادي نصور لكم واحد الحرشه، كنتمنى تقبلوا عليا وكنتمنى الفيديو يعجبكم وما نطولش عليكم. هنا غادي ندوزو في المقادير ديال الحرشه. هنايا البنات عندنا نص كاس ديال الزيت، وعندنا كاس ديال الحليب، وعندنا خمارة، وعندنا نص كاس ديال السنيده. انا فزكتو في الماء، بانت لي ديك السنيده حرشه قلت انا نفزكها. وعندنا كاس ديال الماء دافي باش غادي نخلطها. المهم البنات، هنا كنتمنى الفيديو يعجبكم وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. المهم انا شحال ما بقيت حطيت لكم شي فيديو، تقريبا عامين دابا ما بقيت صورت انا شي فيديو حطيته في القناة ديالي. وكنتمنى هنا تقبلوا عليا ويعجبكم الفيديو ديالي ويعجبكم التصوير. المهم البنات، كنتمنى الى عجبكم الفيديو تخليوا لي like، اللي ما abonné شي يدير abonner، يفعل الجرس في القناة باش يبقى يوصلوا الجديد. المهم البنات، هنايا راني كنتمنى الفيديو يعجبكم. هنا بلا ما نزيد نطول عليكم، هنا كنزيدو نخلطوا الحرشه. هنايا كبينا الزيت وبدينا نبسبسو الحرشه هنايا. المهم البنات، هنايا غادي نستمروا على الحرشه ديالنا نخلطوه مزيان. وكنعتذر على التصوير، هنايا راه واحد الدريه عندي هنايا راه تغوس ما خلاتني نصور. الدريه عندي قبيحة ما خلاتني نصور. المهم البنات، الى عجبكم la vidéo ما تنسونيش من التعاليق الزوينة ديالكم و like البنات، واللي ما abonné ش يتابونا. وكنتمنى المشاهدين ديالي يرجعوا عندي القناة، كاع اللي كانوا متابعيني يتفرجوا فيا، واللي عنده شي امنية الله يحققها لي يا ربي، والله يسهل عليكم والله يعطيكم منى في خاطركم. المهم ترجعوا شاهدوا القناة ديالي وبارطاجيو القناة. كنتمنى الفيديو يعجبكم. ايوا تبعوني، الله يتبعكم الخير والرباح البنات. المهم البنات، هنايا الحرشه ديالنا كنخلطوها هكا مزيان، ما تدلكوش البنات، راه كتخلطوها هكا بصبعانكم باش الحرشه ما تجيش مدقصه، حيت الا دلكتوها راه ما كتجيش زوينة. تخلطوها هكا بصبعانكم، وهي بالنسبة لكم البنات هكايا زعما راه جارية شوية. المهم هي راه كتشرب الحرشه، راه واخا قد ما عطيتوها الماء كتخليها واحد شوية كتشرب وتجي البنات زوينة. المهم انا عجبتني الحرشه، جات زوينة ومقرمشه على مزيناتها. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا. وكنتمنى تقبلوا لي على التصوير، وتمنى فهمتوا البنات راني كنصور بايد وصوب بايد. هنا البنات المقله عندي راه كبيرة اللي غنطيب فيها الحرشه، راه كبيرة، عرفتي راه درت انايا كيلو ديال السميده، السميده رقيقه كيلو درتو، خليت منه غير شوية باش نقرص انايا، درتو كامل. كنتمنى الفيديو يعجبكم وكنتمنى التصوير ديالي يعجبكم وتقبلوا عليا. المهم ما تنسونيش من الكومنتيرات الزوينة ديالكم، واللي ما ابونيش يتابونا بلا ما نزيد نطول عليكم. هنايا الحرشه ديالنا بعد ما شربت الحرشه ديالنا رشينا المقله هكا بشوية الحرشه، ديك الحرشه اللي عجنت بها هي اللي غنكرس منها، انا ما كنديرش ديك الغليظة كاع ما كنديرها. المهم البنات كنتمنى الفيديو يعجبكم وكنتمنى تقبلوا عليا. هنايا غادي نكرسوا الحرشه ديالنا. هنا البنات الحرشه ديالنا غادي نزيدو نكرسوها بعد ما صاوبنا، غادي نديرو واحد المعلقة هناك مع الجناب. كمع الجناب الحرشه ديالنا نقادوها. بهاد المعلقة كنقادو الحرشه ديالنا بحال هكا بالمعلقه مع الجناب باش دوك الجناب يجيو مقادين ما يجوش عوجين، مبقاوش هكايا عوجين الجناب ديالو تجي مقاده. المهم هنايا العافية راه درتها مهيله. باش الحرشه ديالنا طيب من كل جوية. هنا ملي بغيت نقلبها راه درت ليها واحد الصينية هنايا باش قلبتها، حيت راه ما تقلبش ليكم. درت الصينية هكا فوق سميتو فوق المقله، وعاد قلبت الحرشه ديالنا. هنايا الحرشه كما كتشوفوا هي طابت من هاد الجهة، راه جات زوينة محمرة حقه وطريقه. قلبتها هنا، درت لها الصينية هنايا وقلبتها. المهم هنايا نهاية الفيديو ديالنا. غادي الحرشه ديالنا هنايا بعد ما طابت غادي نقطعها معكم تتشوفوها، وكنتمنى تعجبكم. وهنايا نهاية الفيديو ديالنا، وما تنساوش اللي عجبكم الفيديو ما تنساونيش من التعاليق الزوينة ديالكم. اللي ما abonné ش يتابونا. هنا الحرشه جات زوينة البنات، والله الا راه كبيرة جات، وجات ما نعاودش لكم، جات مقرمشه. انا راه سخونة في المقله، ما قديت كاع نديرها حتى في داك وصورتها معاكم. كنتمنى الفيديو يعجبكم. ايوا بسلامه عليكم.